الاخوان، صباح الخير. بغيت نسولكم واش حسيتو بجوج ديال الهزات ارضية الفجر ديال اليوم و شي ساعة هادي، يعني ديك 6 وشي حاجة، ولا بوحدي؟ حيت هادشي ماشي طبيعي. انا ديما كنكون كنسمع هنا السقف كيتحرك، ولكن تحرك بيا الكاتريه ودخلوا المشاط الثاني، واستعديت نفسيا انني ندخل تحت الطبلة. وسولت شي اصدقاء اللي كانوا فايقين ديك الساعات، قالوا لي حسوا بها حتى هما. فواش حسيتوا بها نتوما ولا لا؟ عذروني الصوت ديالي راه يلاه فايقه ما ناعسه، ما عرفتش، مخربقه، طار النعاس، كاين واحد الترقب، ما عرفت كيفاش نقول لكم. لا اله الا الله وصافي، الله يحفظنا ويحفظكم. صباح الخير. قلبت وفعلا لقيتها مسجله بدرجة 4.6، وقال لك مسجله في 6 ديال الصباح و53. هي هذيك كما قلت لكم الصباح. لا اله الا الله وصافي. ما عرفنا واش هذا زلزال ولا هزه ارتداديه. انا حاسه به زلزال انا، وبهاد الدرجة راه قرب 5 نيت. واحد صديقي الله صيفط ليا فيديو من تارودانت. الناس خارجين تما، خرجوا ترعبوا، حركات بهم بزاف. يعني حنا وصلنا للارتداد ديالها، بما انه تحركات الطبلة والشرجم وهذا الشيء. مهم الله يحفظ الجميع، الله يحفظنا ويلطف بنا يا رب. السلام عليكم الاخوان، راه كاين تحركات اليوم في تارودانت. الناس خرجوا في الديور اليوم مع الصباح بكري. راه كاين تحركات اليوم في تارودانت. الناس يديروا الحيطة والحذر، احتياطات الابناء ديالهم. الناس راه سمعوا زنزين، راه خارجين من الديور. الانسان يدير الحيطة والحاضر اخوان، الله يجازيكم بخير. راه مازال التحركات، مازال الهزات الارتداديه، هذاك الشيء راه مازال. مع الانسان اللي كيزعمو يدخل الناس الديور يديروا احتياطات اللازمة، الله يجازيكم بخير. الناس راه بحق يسمعوا الزلزال دابا عاوتاني يضرب في تارودانت، حسوا غير بتحركات، راهم خرجوا من الديور ديالهم خايفين دابا.